مرحبا يا أصدقاء. آسف لم أتمكن من الحصول على مدونة. لقد حان الوقت منذ 2.5 سنة منذ أن بدأت في إنشاء مدونة لم أحصل عليها كل أسبوع. أعتذر عن ذلك، ولكن أعتقد أن لدي عذر جيد، وذلك لأنني كنت في البحر لما يقرب من 40 يوما الآن. هذا هو اليوم 39 في البحر، ويجب أن أهبط هنا خلال 12 ساعة أخرى أو نحو ذلك إذا كانت الرياح تحمل. لذلك أتطلع إلى العودة إلى التحرير ومشاركة المغامرة معك. لن أخبركم بأي تفاصيل، أنا لا أفسدها لأولئك منكم الذين لا يريدون أن تكون مدللة، ولكن لأولئك منكم الذين يريدون أن تكون مدللة. يمكنك الانضمام إلى طاقم المسارات على patreon.com/Roots of Change. هناك رابط أسفل في الوصف موجود دائما. نعم، أعني يمكنني حقا استخدام الدعم الآن. لقد مررت بالتأكيد بالماضي الصعب 40 يوما. قبل بضعة أيام فقط كنت أفكر بجدية في إنهاء الرحلة. بلى، المزيد من الدعم من الأشخاص الذين يشاهدون هذا ويستمتعون به سيكون موضع تقدير كبير ويساعدني على الاستمرار حقا، لأن هذا القارب قد غرق الكثير من أموالي. حسنا، كل أموالي. في الواقع ليس لدي أي أموال متبقية، ولكن لدي بعض الدعم المتهور كل شهر من باتريون بفضل روتس كريو. لذا اذهب هناك، سيكون لدي مقابلة أكثر تفصيلا لما قمت به خلال الشهر الماضي. في الأشهر ال4 الماضية ستتمكن من رؤية المزيد عن هذا القارب، كل التفاصيل هناك. وفي غضون ذلك يجب أن أتمكن من الحصول على التسجيل التالي الأسبوع المقبل. أنا لا أعرف، أنا ذاهب سأحتاج إلى بعض الراحة، وهناك الكثير من الأشياء التي أحتاج إلى القيام بها على متن القارب، ولكن في كلتا الحالتين شكرا للمشاهدة. إذا كنت لا ترغب في الانضمام إلى روتس كريو فلا بأس بذلك، أنا أفهم ذلك، ولكن يرجى الاستمرار في مشاهدة وإعجاب والاشتراك ومشاركة ما أفعله، لأن ذلك يساعد السماح للناس بمعرفة ما أفعله. أنا متأكد من أن الناس سيجدونها على الأقل قليلا ممتعة أو مثيرة للاهتمام أو مسلية. أحاول إبقاء الأمور تحدث هنا. حسنا، لا بد لي من العودة إلى الإبحار في هذا القارب. هناك بعض الصخور إلى الأمام 25 ميلا. سوف يستغرق الأمر 5 ساعات للحصول عليه، ولكن كما تعلمون يجب أن أكون على ذلك. حسنا، اعتني بالرجال. ربيع سعيد.